هل حاولت أن تمسكني؟ ما رأيت أن أصطحبك في جولة بالأعماق؟ توجد أشياء مثيرة في الأسفل. انتظر لحظة. بهذه السرعة؟ سبحان الله! في الأعماق السحيقة يكون الماء مظلما وشديد البرودة. معظم الكائنات هنا صغيرة الحجم وتبدو مرعبة متوحدة العينين. فضائية. يا إلهي اهرب! بالمناسبة أتعلم أن سمك القرش لا ينام أبدا. معلومة قيمة.